السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في قناة كم محمد آدم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. جينا لكم اليوم واحد la maison دائما نعقب عليها ونقول نجي نصور خاوتي هنايا وما نجيش. اول مرة راح نجي لهذه la maison خاوتي العزاز، صلوا على رسول الله. هذه la maison هيونداي جاية في اوفنبورغ. اليوم سخانه، الناس كاع راهي في البحيرة طالقه روحتها، غير انا اللي راني قاعد ندور ما بين الطوموبيلات. صلوا على رسول الله خاوتي، والناس قاعدة تشوف تقول لك هذا واش بيه، هذا باش يروح يعوم، لا لا قاعد يصور. معليش على جالكم خاوتي، اللي راه يشوف فينا اول مرة يشترك ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد خاوتي العزاز، واللي راه مشترك معنا يضرب الله يدعم خوه. المهم هذه نشوفوها اولا، السيارة هذه شابه. حبيبي يا الله ادعونا بالشفاء، رجليا توجع خاوتي. المهم باش تشوفوها برك، parce que هادو في ثلاثة كيف كيف، في ثلاثة كونا. راك تشوفوا خاوتي، هاي ليك كونا. نزيدو نصوروا لكم هذه سما باش خفيف ظريف ودور. دي شو les jantes d'alliage تاعهم كيفاش دايرينهم، باش ما نقعدوش نعاودو نديرو غير الله يبارك شابه. بصح على بالي بلي دوكا نشوف السومه ننصرع ولا تنصرعو. نبداو بهذه البيضة نشوفوها باك لداخل كيفاش دايرة خاوتي العزاز. هذيك مكتوبة هنا، شوف gekauft bei autorisierten هيونداي Partner، هيونداي Partner تاع الالمان، هيونداي Partner تاع الالمان. simple ومبل خاوتي العزاز، ماشي حاجة خشينه. دايرين لها هذاك navi كبير وكاع. نشوفوا سومتها الاولى. الحاجة الاولانية سومتها 43,000 اورو، معناتها 860 مليون، بزاف غالية. ربي سيدي صلى اللهم على محمد. وشنو ثاني ينحوا لك 3000 اورو كيما قبيلة كنت وريت لكم في الفيديو اللي فات على التويوتا، هذو ثاني ينحوا لكم 3000 اورو. المهم خاوتي ما همش دايرين les données تاعو، صبر تشوف. صلوا على رسول الله. 204 PS، العام ماشي كاتبين، ماشي كاتبين وماشي على باليش كيف خطر. المهم هذو باين بلي 2020 وماشي ماشيين جدد. واه سيدي ربي، هذو خاوتي العزاز هذو جدد، هذو 2020 مازال ما مشاتش كاع. هذه خاوتي قلت لكم سومتها. نشوفوا خوتها هذه ثاني دير 44,000 وينحوا لك 3480 اورو. ثاني جديدة، كلشي جديد خاوتي. وهذه سومتها ثاني نشوفوها برك، هذه 33,000 دير خاوتي العزاز. يزيدوا نحوا لكم 3000 تاع hybride، parce que هي hybride باش يشجعوا الناس يشرو حاجة تاع électronique صديقه للبيئة. راكو فاهمين خاوتي؟ هذو اللي شفتوه فيهم دوكا ثلاثة. نجو لهنايا لهذو، هذو كاع راني نشوف فيهم كشغل كاع موديل واحد. راكو فاهمين خاوتي؟ بصح شنو موديلات كاع واحد خاوتي. هذه البيضة، هذه البيضة والكحله والبيضة والحمراء. الحمراء اللي فيها ال prix نضربوا برك تقرعيج على هذه شوية نصوروها. وهذه منا ثاني شابه الله يبارك. نروح دوكا نصوروا الحمراء، نصوروها خير من اللور ومن القدام، وما شكون عندها لي تاع، هذه ما عندهاش لي تاع. هذا شو كيما تشوفوا الله يبارك ما شاء الله. صلوا على رسول الله خاوتي، اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد. شوفوا الداخل كيف دايرة simple. هاي ديك ايونيك électro دير 26,000 اورو 900، معناتها قريب 520 مليون. 2018 34 PS، ماشي بزاف، الموتور تاعها صغير. électro. ال moteur تاعها كاتبين هنايا خاوتي 0.0. هذا بو ال moto، هذا من الصباح ويتبع فيا وين نروح، وين نروح يجي يشوف طوموبيلات هو ثاني. هادو كاع كيف كيف خاوتي، نصوروها لكم برك من اللور. هاو تشوفوا فيها خاوتي، هادو الزوج هادو ثاني كيف كيف كيما هادو خاوتي، باش ما نقعدوش سيو نصوروا هذه من اللور، parce que الاخرى مزيره، هذه فيها ال matricule، هذه راهم يمشوا بيها بصح publicité برك. تشوفوا باش تشوفوا برك خاوتي ديزاينات جدد تاع هيونداي. électrique هذه، وهذه plug-in. بصح السومه يضربوك يصرعوك يا ابن عمي. كيما هذه 29,000 خاوتي، قريب 600 مليون يا صاحبي. 2019 ماشية 3487، 105 PS. والداخل هاي اللي كيفاش دايرة، صورناها لكم قبيلة. إيه ماشي تهبل بزاف 29,000. اوي رجلي شحال يوجع فيا. صلوا على رسول الله خاوتي. نهبطوا لتحت نشوفوا خاوتي بعد الفاصل نواصل. صلوا على رسول الله. عدنا والعبد احمد وخوتي، صلوا على رسول الله، صلى وسلم وبارك على محمد محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم ال ابراهيم انك حميد مجيد. خوتي هذه 100% électro، حبيت نفتحها ما قدرتش نفتحها. شوفوا الداخل كيفاش دايرين لها، كلشي بالقفالي، هاكو شايفين خوتي électro. المهم هذه كونا، هذه ثاني كونا ما فيهاش السومه. بعد تجي i10، i10، i10 نشوفوها شحال تسوى. i10 دير 17,740، معناتها 340 مليون جزائرية تاع ذا العام. بزاف اصاحبي، ولا 17,000 بزاف، normalement دير 10,000 i10. هذه ثاني تاكت سولاسون، هذه ثاني i10 دير 12,690. هذه سوبر معناتها essence و اسمها عام دايرين ال PS شحال 2020. هذه اللي شفناها مقبله ثاني خاوتي، سما ما عندهمش. نشوفوا الحاجة اللي مازال ما شفناهاش خاوتي. هذه شفناها ما كان لا نزيدو نعاودو غير نباكليو ونعاودو في الفيديو حتى يولي صامت. ال i10 هذه نشوفوا شحال دير، دير 14,920. هذه ما فيهاش السومه خاوتي. وهذه تيكسون، هذه تيكسون، هذه شابه، هذه سيارة ولا سيارة خاوتي. ها تيكسون هنا ثاني، وكاينه كونا قدامها. نشوفوا هذه شحال تسوى، تسوى 32,000 1.6 essence 7 1.6 7 vitesses. الله يبارك، طوموبيل شابه. واش نفتحوها؟ والو، كلشي مغلوق، كلش مغلوق، كلش مغلوق. تيكسون هاهم ليك ثاني كاينين زوج هنايا، هاهم كاين عران تاع تيكسون منا. هذه ثاني تيكسون، السومه بصح غالية شوية، 32,000. نشوفوا هذه الزرقاء هذه شحال دير، هذه كحلة وهذه زرقاء، ما يبانوش في الاخر. هذه دير 30,000 خاوتي العزاز، ثاني كيف كيف. كاينين هذا ثاني الزوج هذا، شو هذه شحال شابه. انا يعجبوني حاجة يكون هاك شغل، شتو هذه la باكيطه هذيك شغل orange. شوف الباكيطه من تحت والباكيطه من فوق. انا واش جايبين matériel بصح ماشي زعما ماشي رخيص ولا غالي بزاف اصاحبي. كيما هذه شحال دير 32,000. 640 مليون، وهذه دير 26,000 خاوتي، هذه راك تشوفوا فيها، وهذه دير 37,000، وهذه دير 29,000، هذه ثاني دير 29,000. هذه i30 شحال دير؟ هذه فيها matricule تاع مولاها جاي يخدمها، جاي يخدمها هذه. نروح نقرعجو من هيك. صلوا على رسول الله خاوتي، اللهم صل وسلم وبارك على محمد وآل محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. حامل هذو منا خاوتي كاع كيف كيف، Tucson وهذيك Icon باش ما نعاودوش. كاينه هذه نشوفوها شحال دير، تسوى 10,000. ها هو السومه الزينة، i20 دير 10,000 خوتي، 200 مليون جزائرية، 75 PS، 5 vitesses، ماشي 14,000 كيلومتر، 1.2 essence. والله غير شابه شابه، والله غير شابه. 10,000 10,000 صحابها 200 مليون، بصح يمكن في الجزائر غالية، والله ربي يعلم كل واحد كيفاه. انا نحكي على المستوى المعيشي تاع l'Europe خاوتي، راكو فاهمين خاوتي العزاز. معناتها تسمى 10,000 ماشي دراهم هنا في اوروبا، تقدر تلمهم، تقدر. هذه ثاني i20 1.0، راك تشوفوا 1.0 ولا الموتور يا محاينك 1.0 بنزين، 67 PS، 5 vitesses، 10,400 اورو، معناتها 208 ملايين. راك تشوفوا معناتها 10,000 زير روحك عام ولا عامين ديرها على حسب شهريتك. هذه ثاني خاوتي، هذو منا ما كنا نصوروهم كاع. هذه وشنو هذه؟ هذه ثاني 29,000، هذه شفناها. نروحوا ل i30 مازال ما شفناهمش، ال i30 هاهم ليك شفناهم من اللور، نروح نشوفوهم من القدام. شوفوا الداخل simple ومبل خاوتي، ماشي حاجة خشينه. ولا كي تكون طوموبيل خشينه بزاف هذيك هي اللي t'attire. ولا هذا هو، شوف كاين هذو i30 في زوج، وكاينه هذه i20 Active، i20 Active، i20 Active. هذه شحال تسوى؟ تسوى 18,970، 19,380 مليون جزائرية، essence تاع ذا العام، جديدة، six vitesses، 1.4. وكاينه هذه ال i30 وهذه ال i30، هذه ما فيهاش السومه خاوتي، بصح هذه فيها السومه. السومه تاع هذه دير 29,000، قريب 600 مليون جزائرية، essence diesel، استغفر الله، diesel، Hyundai i30 Combi 1.6 CRDI six vitesses، six vitesses. يا قلبي وانايا سمحوا لي باش نشوف منه. ومن بعد كاينه هذه ال i30، شفتوا فيها كيف دايرة، fastback. صبرت شو حبيبنا يعقوب يا خويا، مع بالي هما يشوفوك تصورهم هما يموتوا بالسعادة باش يجوا يوقفوا قدامك. الله يبارك، شابه هذه الرود تاعها خاوتي. simple قلت لك خاوتي العزاز، صح ال design شباب، ال design شباب خاوتي العزاز، بصح باش نتايا هذه ب30,000 اورو انا نروح نجيب فيها فوكس فاغن ولا نجيب مرسيدس حبه numérique يا جدك. هذه دير 37,000 يا محاينك. i30 fastback واسمها un 2.0 سوبر، معناتها essence، six vitesses، وتاع ذا العام 37,000 خاوتي. على بالكم باللي 740 مليون، هذيك 740. design شباب بصح خويا العزيز، ماشي هذه السومه. وكاينه لداخل، كاينه هذيك اللوغو تاعهم، كاين خاوتي لداخل. هاوليك اللي حب يجي في السمانه ولا ويجي ويقرعج، راهم دايرين لكم المونشوت، لازم دائما ديروا la bavette. هاك تشوفوا كي تدخل déjà عندهم هنا تاع la bavette وكاع، عندهم طوموبيلات الفوق لتحت. المهم صلوا على رسول الله خاوتي، اللهم صل وسلم وبارك على محمد محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. كاينين خاوتي نفس الطوموبيلات راهم هنايا، وبالتالي رانا ضربنا دوره. الواد هنايا شباب، قاعدة شابه والله. اليوم الناس راهم كاع الله يبارك، راهم كاع في الباركازي، معناتها راهم كاع في البحيرات. المهم خوتي العزاز، هذا هو الثاني، لو كان تبعوه تلقى الناس قاعدين من الجهة اللي من هيه. المهم معليش، على جالكم خوتي ماشي مشكل، نصور لخاوتي وربي يحفظكم ويعطيكم ما تمناو. واللي راه يشوف فينا اول مرة يشترك معنا ويفعل الجرس باش يوصل كل جديد. واللي مشتركين خاوتي معايا العزاز، اللي يعرفوا محمد ادم يضربوا like ويدعموه ويدعونا خاوتي في السجود. واللي عنده باباه ويماه يسلم على راسهم ويقول ما يسال عليكم محمد ادم. واللي باباه ويماه ميتين الله يرحم الموت ان شاء الله ويرحم كاع امه سيدنا محمد. تهلاو في روحتكم، نحبكم في الله، صلوا على رسول الله، السلام عليكم. شكرا على المشاهدة خاوتي اخواتاتي، صلوا على رسول الله، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة اذا كنت من المتابعين الجدد، فعلوا الجرس ليصلك كل جديد تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. صلوا على رسول الله. سلام.